wallahi
tashi wannan a hada ka dambe a hada ka dambe a ƙara hada ka dambe kana kina ne da dole haba kuma ku banda wallahi ka da ka dambe kana ma ni ma wai a kuma ku banda shine da ga gaban gari gurin mata la ilaha illallah ku sala kana ai dambe kuma ku banda kana ai dambe la ilaha لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول كيف كان أنا شو والله أو كل يوم يا حسن يا كيف أبا كامل شكا سلم كيف كاوج لا إله إلا الله من أول لا إله إلا الله كان من لا إله إلا الله من أول والله والله يا سماء والله يا مت دشك الصلاة يا من كيف لا إله إلا الله صلاة يا من يوفيها يا من يوفيها والله لمن يا بس والله كل كذا أنت يا بك يا فما قابا والله كمان شكا الله والله ده يجي يقول والله لا إله إلا الله ده ولا كنا من يقول والله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله هو والله كذا وإيمان هذا يا خش والله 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 شافنا لك الله جنا فوكا لا إله إلا الله من ذكر الله جنا فوكا لا إله إلا الله نحن والله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله يا وسلم الله وما رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعة فوكا أربعة سلمة جنا فوكا أربعة سلمة جنا فوكا أربعة سلمة جنا فوكا أربعة سلمة جنا فوكا لا إله إلا الله والله لا إله إلا الله أبو علي فاوزه كافة والله جوه تمام نسينا أبو علي فاوزه صاب أبو علي فاوزه أبو الناس أبونا من كلام الله نبوكا لا إله إلا الله يوم يأتي ويوم نكي لا إله إلا الله والله لا إله إلا الله كي ويوم نعم والله لا شيء له لا إله إلا الله وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم daga abu halima misaliya kuma babu wani yariya kuma da na masu yara la ilaha illallah a ta sai ga ya haka da mutane inganne an yi ba za a yi ba za a zagi kamar ka ba ko ka wuce akwai bayan ka la ilaha illallah ya sheda an bai shedda an gane bai shedda an gane wani shedda la ilaha illallah yaya shedda wani kuma da